انت متمرمط اه، بس خليك مبسوط انك عديت بكل ده لوحدك، ان لحد اللحظه دي محدش يعرف انت عديت بايه، انك كسرت كتير وعيطت كتير، بس في الاخر طلعت لهم بوش اللي بيضحك علشان محدش يشمت فيك. خليك فخور بنفسك علشان لحد اللحظه دي محدش عرف كواليسك ولا حد عرف انت بتعاني ازاي، انت لوحدك بس اللي مشيت في طريقك، ومحدش فيهم هيعرف يمشي فيه لو خطوه واحده بس زيك. فسقف لنفسك كل يوم وتاكد ان محدش زيك. الايام الصعبه ما بتبقى صدقني بتفل، رح يجينا وقت نرجع اقوى من قبل. انت هتعدي الفتره دي غصب عن الكل، وهتفاجئهم ببني ادم تاني خالص، هتكسر كل توقعاتهم وكل طموحاتهم لما قالوا ان اللي زيك هيفضل طول عمره واقع، هتخسرهم كل رهاناتهم لما رهنوا عليك وقالوا هتفضل طول عمرك فاشل، هتعرفهم ان اللي زيك مش مكانه القاع، وان اللي زيك عمره ما بيستسلم، وهتعرفهم فعلا ان دي مجرد ازمه وهتعدي، وان اللي زيك الوقعه بتعلمه، وان الخبطه بتقويه، وان اللي زيك عمره ما هينهار، هتقوم على رجلك وهتفوق غصب عن الكل، وهتثبت لهم فعلا ان اللي زيك عمره ما بيقع. هنا صدق حلمي وبدأ، قالوا عني زمان موهم بيضيع وقت، لا يوم سلم ولا استسلم، ووقعت وقمت وامبارح غير دلوقتي.